وفجأة الكل زعلان على هيفا. من اكتر الحاجات اللي استفزتني انا كحسام يعني اني شفت عنوان كده بيقول لك هيفا وهبي بلونها الحقيقي سمراء. ايه طب انا سمراء؟ انا بقول لك هو يعني ايه سمراء؟ يعني عيب؟ هو ايه ده؟ هو فعلا في كده؟ ايه ده في كده؟ في كده يا جماعه؟ لا ابدا، في بيجي قبل اوانه. انا هون اليوم يعني انا اسف طالما انت سمراء وبتقولي ان انا سمراء والسمر نص الجمال خالصين منها، ليه تعب نفسك علشان تباني بيضه؟ الله يا ولد. يعني ايه سمراء؟ ده احلى ناس بالعالم سمر. شو بهون السمر؟ شو الحكي هيدا؟ عيب. يعني مش احلى ناس قوي يعني؟ في برضو في البيت ايه فلتات كده حلوه. ناس انا سمراء. شفت ان الغلط مش عليهم، عليك انت. يعني ده التقدم في العمر طبيعي والثقه في النفس مطلوبه. ولو مش مصدقاني راجع كلمات اغنيه حلاوه روح اللي كنت بترقصي عليها لما الفنان حكيم قال الله ده عشق الجسد مش دايم لكن اللي دايم حلاوه روح. هو احنا كنا بنرقص من غير ما نسمع الكلمات ولا ايه؟